إيطاليا، روما، أحمر، باستا، كلهم كلمات عن شغف. عندنا في عالم السيارات سيارات عندهم محركات، في إيطاليا عندهم سيارات فيها غلوب. اليوم من حلبة البحرين الدولية خلوكم معانا حق تغطية فعالية فراري باسيوني. باسيوني فراري فعالية على يومين هني في الحلبة. أول يوم بيكون عندنا إصدار الفراري الجديدة اللي هي الفراري روما، ملاك الفراري يقدرون يستخدمون سياراتهم اون تراك، وعندنا الفراري تشالنج ايجيا. جزء من باسيوني فراري اليوم هو سباق التشالنج، الفراري تشالنج الايجيان باسيفيك. مثل ما تشوفون هني عندنا البيتس الموجودة، الحظائر، هذه سيارات الفراري تشالنج مهيئة فقط حق السباقات الاندورنس اللي موجودة. الفراري تشالنج هو 1 ميك ريس، يعني كل السيارات كلها نفس الشيء، الرنجات نفس الشيء، السيت ابس كلها نفس الشيء، اللهم الفرق الوحيد هو كل فريق يقدر يغير اشياء بسيطة في طريقة السسبنشن، في طريقة الموجودة، وهو الهدف منه يطلعون مين احسن متسابق بينهم. إنزو فراري كان متسابق في شركة ألفا روميو في الثلاثينات قبل الحرب العالمية الثانية، فيوم أسس شركة فراري كان أسسها إنه عشان يسابق، وهاي الفرق بينه وبين الشركات الثانية في العالم. فراري من أكثر الفرق اللي فازت في العالم في السباقات، فازت ب 5000 جائزة. فراري الفريق الوحيد اللي نافس في الفورمولا 1 من أول سباق ليومنا الحالي. فراري من أكثر الفرق اللي فازت في اللامانس والسباقات الثانية اللي كانت موجودة في أوروبا. الفرق الرئيسي بين سيارات الشارع والسيارات الحلبة اللي هو الايرو باكج. بتشوفون عندنا في الشوارع السيارة مرتفعة، في الحلبات السيارة انزل، بسبب عندنا في الشارع عندنا مطبات، عندنا احفر، عندنا الله العالم شو اللي يطلع لك في الشارع. اللهم في الحلبة بسبب انها هي مهيئة حق السباقات فيستفيدون من الايرو داينامكس مال السيارة لاكثر شيء. ففي البداية هني السيارة هذه القطعة يسمونها السبلتر. السبلتر هي تنزل وجه السيارة في الارض، والفنس اللي موجوده بتدخل حق الكولرز مال السياره. في هنا عندنا راديترز اويل كولرز موجودين، والهواء اللي داخل هني بيطلع من الاكستراكترز اللي موجودين فوق هني فوق السياره، وبعد بيزيدون الداون فورس اللي موجود على الجوانب. على جوانب السياره بتشوفون في سبلتر موجود، وفي عندنا كوناردز. الكوناردز نفس الشيء، السايد مال السياره يضغطون السياره في الارض، الهواء يبتدي يتحرك فوق السياره. عندنا المناظر، بتشوفون ان المناظر عليها وينجلتس. الوينجلتس بعد فائدتها ان تنزل السياره من السايد، وهاي كله يحرك الهواء. عندك هني القصات اللي موجوده بتدخلها حق المين كولينج حق المحرك اللي موجود في الخلف. الهواء يدخل داخل المحرك ويبتدي يطلع من الفتحات اللي موجوده من وراء. بتشوفون هني عندنا تكمله الايرو باكج، عندنا اللي هو الرير سبويلر موجود من الكاربون فايبر، هذه شاسي ماونتد اوريدي دايركت موجه مثبت في الشاصي. وعندنا من تحت اللي هو الديفيوزر. الديفيوزر فائدته الرئيسيه انه هو ينظف الهواء من تحت السياره، كل الهواء اللي موجود الديستربنس اللي يصير موجود، فهاي يطلع يسوي لها ستريم لايننج وتثبت السياره. في كان ريستركشن من اللي فايه، في كان تكنولوجيز وقفوها مثل السايد سكيرت، كان في موفبل سايد سكيرتس قبل، ففي اشياء منعوها عشان يخلون التنافس شريف وواضح بين المتسابقين. هذه هني عندنا الرير بريك سيت اب والسسبنشن حق السياره التشالنج. مثل ما تشوفون هالكاربون سيراميكس الديسكات اللي موجوده، وعندك الفيري انترستينج بارت عندك السسبنشن سيت اب اللي موجود. سسبنشن سيت اب عندك السبرينجز على الكويل اوفرز 2 بيسز، عندك الاسود وعندك الاحمر. الفرق بين الاسود والاحمر، الاسود هي السياره اللي تعتمد عليه اغلب الوقت في اللفات واي بامبس اللي موجوده. اللهم في بعض اللحظات على الحلبة ايش بيصير عندنا، ان السيارة بيصير لفتها وايد قوية، التاير بيبتدي يرتفع بسبب ان السبرينج الاسود يصير فولي اكستندد، فيبتدي الاحمر يضغط على الاسود عشان يرد يثبت التاير في الارض، فيسمونهم سبرينج هيلبرز ولا سسبنشن هيلبرز. والشغله الثانيه عندنا بتشوفون ان في ديول
اير داكتس اللي موجودين هني حق البريكس اللي هو تو كول اوف ذا بريكس. هني قاعد يسوون لها الاينمنت مانيوال مثل ما تشوفون. في عندنا رود حديد قدام وفي رود حديد ورا ويمدون خيط بينهم، وفي عندنا بليتس يركبون على الهبز مال السياره ويبتدون يتاكدون شلون شكل السياره ان التواير كلها ستريت لاين. مثل ما تشوفون هني حاط المسطره عشان يتاكد المسافه بين السنتر لوك والجايد لاين اللي حطاه الخيط، فيتاكدون الميجرمنت صحيح. اذا تاكد من ورا وتاكد من قدام فهو بيطلع عنده الالاينمنت صحيح حق السياره. ومثل ما تعرفون ان هي سياره سباق فالالاينمنت مالها بيكون مختلف، بيكون اكثر اجريسيف حق السياره، فالكاستر مختلف، التو مختلف، الكمبر مختلف حق السياره تفرش في اللفات ويصير عندها تحكم اكثر وثبات في الارض. واحنا قاعد نصور هالفيديو يعني مسج سالني واحد من الشباب ليش السيارات هالكثر نزيله. غير ان هنا في ايروداينامكس حق السياره، في شيء يسمونه سي اوف جي اللي هو سنتر اوف جرافيتي. سنتر اوف جرافيتي مال السياره كل ما نزل كل ما كانت تقدر تلف اسرع فالسياره ما تنقلب. مثل ما تعرفون الجيب يرتفع فسنتر اوف جرافيتي ماله يرتفع، اذا تلف فيه بقوه بينقلب. سيارات السباق لازم ينزلونها ويخلون سي اوف جي في النص السياره عشان الثبات يزيد. كل ما كان سي اوف جي وزاويته على التواير انزل السياره يكون ثباتها اعلى. اغلب الفرق حق السباقات لازم يكونوا منظمين. مثل ما تشوفون في الارض في عندنا نقطه اللي هو حرف التي موجود في الارض، هاي بالضبط وين توقف السياره. لازم كل شيء يكون موزع صحيح في الجراج عشان الحركه تكون سلسه بين السيارات. مثل ما تشوفون هني على يدي اليمين هي منطقه البت، والحين احنا على البت وول، وعلى اليسار هو التراك. مثل ما تشوفون هذه هي الريس كنترول الستارت تاور. هني وين من اهم النقاط اللي موجوده في السباق، وين يتحكمون في بدايه السباق، الفلاجز تطلع، البوينت، يصير الكوميونيكيشن بين الناس اللي موجوده في الريس كنترول تاور ويا الستارترز الشباب اللي موجودين وهم اللي يتحكمون في السباق. في البيت لين عندنا في بدايته هناك بتشوفون في عندنا الريس تاور، هناك الريس كنترول موجود، كل التحكم حق السباق، الشاشات، الكاميرات كلها بتصير الفيد في بدايه البيت كنترول في الريس كنترول. واخر البيتس عندنا يسمونه البيت اكزت. البيت اكزت الله يسلمكم وهو طلعه البيتس. بتشوفون هني عندي على يدي اليسار في خط ابيض يم الخط الازرق. الخط الابيض هاي ممتد لاخر شيء لداش الحلبه لتقريبا بدايه تيرن 1. هاي يعتبرونه جزء من البت. انت ما اذا طالع من البت ما تقدر تقطع هذه الخط حتى لو انت طالع. في عندنا البت وول موجوده هني وين المارشلز يقعدون، وين الفاير كروز يقعدون، الستارترز يقعدون، في بعض المصورين موجودين، وعندك التيمز البوث مال التيمز، البوث فيدز، التيم فيدز يوصل هني، توقيت، تراك انفورميشن، ايش قاعد يصير في التراك، هاي كله موجود على الستيشنز. عندنا الحين ويا الشباب مال بيت جريد قاعد يرونا الفلاج بوينتس. هذه في فلاج بوينتس انضافت من كم من سنه حق البيت اكزيت، ما كانت موجوده في 2004 هني في حلبة البحرين. العلم الاصفر اللي هو وورنينج ان في شيء صاير قدامك، فاذا طلع العلم من هني النقطه يعني في شيء صاير عقب هاي العلم، فالدرايفر لازم يحاسب. عادي يصير في اكثر من علم اصفر، يعني عادي يصير حتى الحلبه كلها تصير اندر يلو، مثلا تصير اندر سيفتي كار. عقب العلم الاصفر في عندنا علم اللي هو العلم الاخضر. عقب العلم الاصفر يطلع العلم الاخضر ان هاي نهايه الخطر او نهايه الورنينج اللي موجود في الحلبه، فيصير علم اصفر صاير مثلا حادث والله انسيدنت في الحلبه، وبعدين بيطلع العلم الاخضر ان عقب العلم الاخضر هاي كلير. وعندنا العلم الاخير الله لا يطلعه اللي هو العلم الاحمر. العلم الاحمر اللي هو توقيف السباق، كلش قليل اللي يستخدم الا اذا في كان انسيدنتس والله في ايفنتات محليه يطلع العلم الاحمر بصوره منتظمه عشان يوقفون السباقات. Let's control this bit exit. Bit exit is green. We have cars on track. Cars on track. الحين احنا في قلب الحلبة على الجريد الستارت لاين مال حلبة البحرين الدولية للسيارات. مثل ما تشوفون عندنا السيفتي كار بعد فراري 488 هاي مجهزة حق تكون قدام السيارات اللي بتكون موجودة على الجريد. عندنا الجريد هو بيسكلي البوكسز وين انطلاقة السيارات.
كل سياره صار لها كواليفيكيشن، الاسرع بتكون قدام والابطا بتكون ورا. المسافه بين كل بوكس وبوكس 8 متر، والبوكس اللي وراه 16 متر، فبين السياره المركز الاول اللي هي بتكون بالضبط وراي والمركز الثاني بتكون على الجانب الايمن، في بينهم 8 متر، بس بين سياره المركز الاول والمركز الثالث في 16 متر. في نوعين من الستارتس، في عندنا جريد ستارت، فالسيارات بتطلع على الجريد، بتطلع على الحلبة قدامها السيفتي كار، بعدين السيفتي كار بتدخل على البيت وبيردون يصطفون حق الجريد، هاي نفس طريقة الاف 1. او عندنا رولينج ستارت مثل ما اليوم بنشوف ان شاء الله، اللي هي السيارات بتكون مصطفى على الجريد، بتطلع ورا السيفتي كار، السيفتي كار بتدخل البيت، اللهم ان السيارات ما بيوقفون على الجريد وبيعطونهم الفلاج وينطلقون اللي هم يسمونها الجي تي ستارت او الرولينج ستارت. مثل ما تشوفون السياره الحين في الجريد، عندنا مارشل بالعلم الاصفر واقف عند كل سياره. المارشل هدفه هني يكون موجود، الدرايفر ما عنده طريقه انه يتكلم مع اي حد في السباق غير عن طريق المارشل. المارشل ما يشيل عينه عن السياره، صح ولا لا؟ عدل. فهو طريقة الكوميونيكيشن الوحيدة، فالدرايفر يرفع يده او يسوي اشارة حق المارشل، والمارشل ان شاء الله يشوفه ويرفع العلم الاصفر، واذا رفع العلم الاصفر جميع المارشلز اللي وراه بيرفعون العلم الاصفر يحذرون الناس ان في شيء غلط. هذه في حالة ان الستارت فيه كان مشكلة في احد السيارات. اذا ما كان في اي مشكلة بالعكس المارشل بيمشي السيارات، بيطلعون من الجريد في الحلبة، بيروحون على البيت وول وبينتظرون على البيت وول حق بداية السباق. عقب شوي بيكون الاوفيشال ريليس حق الفراري روما. تم كشف عن السيارة في إيطاليا من تقريبا شهر ونص، وهذه بيكون الكشف لها أول مرة في البحرين، فخلوكم وخلنا نتعرف على السيارة. بصراحة الصور ظلمتها، يوم شفنا الصور تقريبا من شهر اونلاين يوم سووا الريليس في ايطاليا ظلمت السيارة. الحين يوم شفناها في الحقيقة السيارة بيوتيفل، اتس جورجيس، شيء غير عن العادي الفراري اللي كنا متعودين عليه. احس ان هي راجعة نوعية حق الفراري القديمة من الستينات والخمسينات. اتس بيوتيفل، اتس كلاسيكال، فيها اشياء حلوة، فيها مشاعر، هذه انا اللي احبها في السيارة، ما تشابه اي سيارة ثانية. في ختام هذه الحلقة إن شاء الله استمتعتوا فيها ورويناكم الفراري باشن، الشغف اللي حق فراري، شيء عجيب. غيروا أفكاري، حتى أنا غيرت أفكاري مع الوقت عن فراري وحسيت إن هي ايجينج، بس الحين أشوف إن فراري ردت بقوة مع الاف 8 تروبيوتو مع الروما، وفي سيارات ثانية قاعدة تنزل. إذا حبيتوا هالفيديو تابعونا، سووا لايك، سووا شير، وحياكم الله وشكرا.